عادي بتخيل هيك خرافي. الحلو بالموضوع هون كلهم بيجوا لقمة لقمة. فعلا اكل اسطوري. بسم الله. يا الهي. عن جد خرافي. عن جد تستاهل ضجة. هلا يا جماعة الخير مع المسقوف العراقي. انا حطيت شوية صوص لانه كثير نكهته قوية. سمك نهري طيب جماعة الساحل، بعرف شو بدكم تحكوا بس والله طيب. برا بيجي crunchy نوعا ما، فهني عم يلعبوا على كثير اوتار حساسة عندي. الحمد لله انه ما خيب املي لانه كنت كثير متحمس. خلونا نعمل عصرة ليمون سريعة. انا حاليا بقمة سعادتي، الاكل طيب، المكان هادئ، معي زوجتي وعم نتسمع على جورج وسوف مع الاكل الطيب. بعد الاكل الدسم كاسة الشاي ضروري مشان تعمل ضغط مصنع. الكاهي عجينته هي تقريبا نفس عجينة الوربات، يمكن كثير طيب. وهلا بدي اجرب الجيمر. طبعا يا جماعة الخير انا هي اول مرة بجرب هي الشيء. بس عسل. لا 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 لا، wow، نفس نكهة القشطة، كثير كثير طيب. مطعم بيستاهل التجربة بكل ما تعنيه الكلمة، الأكل بشهي، تحلاية عالم آخر، level آخر من المتعة. حابب يجرب هاي التجربة، نحن حاليا موجودين بمطعم كباب أربيل جميرة. بتمنى يكون عجبكم. سلام.